السلام عليكم، كي داير الاخوان؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانيين. عندنا ال R 1000 هذه كتشوفوا فيها، ها هي ال R 1000. عنده واحد المشكل في la chaîne، يلاه بدل la chaîne، دار واحد ال cycliste بدل ليه la chaîne، وقع عنده نفس التسرسير. كنا غنحلو الموتور، قلت بلا ما نحلو الموتور راه نشوف هاد ال ressort هذا اللي كيطوندي السلسله. هو لقيت هاد ال tendeur هذا اللي كيطوندي السلسله، لقيت هاد ال bille هادي مضروبه، هاي ما كايناش، يعني الزيت اللي غيدخل هنا وغيطوندي السلسلة ما خدامش. ودابا شرينا واحد اخر جديد، ها هو حل حلو ان شاء الله. هي تبان واحد الحل هنا تما، شوف تما ولا هنا، انا تبان واحد البديه. ها هو كيتباع بال ressort ديالو. ها هي الشيا، هاد ال bille هادي هي اللي كيدخل الزيت هنايا وما كيخرجش من هنا، صافي كيبقى طوندي. هادي الجليده ديالو، الجليده كتكون هنا الفوق، هي زيد بال ressort ديالو، ها هو كيركب بحال هكا، وهذا كيركب تحت منه. انا من احسن يركب d'origine ديال اللي كيخرج في الموتور، هذا اللي خارج في الموتور ياك، صافي نركبو نخليو هذا، غادي نركبو ان شاء الله ونشوفو السبق في هذاك الصباح. ها هو اخوان البلاصة ديالو فين كتركب هي هادي، ركبناه بال ressort ديالو والساروت 14 plat ولا pipe كنزيرو. زيرناه دابا بلا ما دير en marche، ضرب manivelle كيطلع الزيت، بعدا يدخل فيها الزيت، ضرب manivelle حتى يطلع فيها الزيت. سير ما غنديروش contact، غيضرب حتى يطلع الزيت داك ال tendeur. ضرب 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 راه نديروها marche. بسم الله، دير contact، دابا نديرو contact. سير دابا سير سيري شوية، سيري هاي استقلات. استقلات، دابا نشوفو بها نحركوها بما طلع فيها الزيت. اخوانا يديرها marche ونشوفوها، وغادي يحكم مولاها. سير على بركة الله، ديرها marche. باقي كتسمع شي حاجة؟ ها؟ ماشي بحال قلات ولا ما تقلاتش؟ ها؟ غيكون غير تكون كاع la chaîne عندك مزيانة، فهمتيني؟ كان عندك مشكلة في هذاك ال coin، في هذاك سميتو، في هذاك ال ressort اللي فيه ديك اللعيبة اللي فيها الزيت، فهمتيني؟ فيها ال bille هي اللي كان فيها المشكل عندك، داك ال tendeur. المشكل انا قال لي vilebrequin، خلعني. قال لك vilebrequin؟ ماشي، ما عندك لا vilebrequin لا والو. vilebrequin مضروب ليك ولا بيستون؟ ولا بيستون. ما كاينش الصوت ديال ال vilebrequin هنا ولا la chaîne هي اللي كدير هذاك السمية. طلع دير بها دويره وشوف، دير بها دويره وشوف. اخوان جا عندي الدري هاد البولات هادو ما خدامينش عنده، درت البوله ديالي فين هي، جيت هنا، جيت لهنايا عبرت هادو لقيتهم مطلعين الضو، كنجي نشوف ها هي باش عبرت بهاد البوله هادي، ها هي باش طلع لي الضو هنايا. ولكن المشكل اللي عنده كنجي نشوف يتحاولي هادو اللي محروقين، كنجي نشوف كنلقى عنده هنا la masse هو اللي مضروب، ها هو قطعناه وغادي نزيد واحد التلاقيه، خصو واحد التلاقيه، نزيدو التلاقيه هادي وغادي نخدموهم ان شاء الله. اخوان لاقيناه من هنا ولاقيناه من هنا. هاد الكماله هادي كان فيها مشكل باش يطلع la masse. خدمناهم اللهم بارك. نشدو stop، نشد stop. ما كانوش خدامين كما قلت لكم، راه كان هنا la masse ما كانش دايزه من هنا، كانت مقطعه. ودابا غادي نرجعو داكشي بلاصتو ان شاء الله. اش بان لك امعلم؟ الله يحفظك. اخوان شعلناه اللهم بارك. شد stop. لا صافي ناضي. هذا راه كي جاك الميطيح مزيان. هو كان عندي المشكل في la chaîne. لا المعلم قال لي vilebrequin piston. ملي جيت بدلت هذيك اللعيبة ديال la chaîne ولا الموتور والو صايبنا ديال الحكاية. يلاه اخوان ما تنساوش تخلينا واحد like، تابوناو معنا في la chaîne علي فلوق، تما كاين شي جديد يوصلكم. يلاه الله يعاون ليكم.